سلام حبيباتي، سلام الزينات، صحة فطوركم، صحة صيامكم، صحة عواشيركم حبيباتي، وكل عام وانتم بخير ويدخل علينا بالصحة والهنا، وان شاء الله النهار خير من نهار. خواتاتي جيتكم بهذه التقديمات المميزة. قولوا لي حبيباتي بحوايج يعني بسيطين، وشوفوا لي التحفة تاع ال service هذا، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شوفوا لي يعني هذه بالتقديمات تاع بنتي حبيبتي، ربي يحفظها وربي يحفظ لكم ما عندكم حبيباتي. وهنايا جينا في تحضير الفطور تاع اول يوم في رمضان. هنايا نغلي في الروز تاع ال macédoine، وراكم تعرفوا طاجين الشوا، ما نعتولكمش من ال début، بربي ان شاء الله ندير لكم la recette تاعو من الاول للاخر حبيباتي. وهنايا الجاري، كنت تعرفوا الجاري فريك يجي عسل عسل حبيباتي. ودايما شوفوا انا في ال début نحط له نسمو بكربوت حار وناكو كيما شفتوني، ونحط فنجان تاع الفريك في هاد الكمية. اكيد نتيا شوفي كل قدره والكميه تاعها، كل برمه، حنا نقولوا في الشرق برمه، كل برمه والكميه تاعها، سما تشوفي قداه ليطرا تهزلك وانتي تميزي. par exemple تكون الكمية تاع الجاري صغيرة ونحط لها هذاك الفنجان يجي ملكز حبيبتي. انا دايما نحط لها الجاري، عفوا، نحط له الكرافس ونحط له كربوط حار، حنا في الشرق نديرو هكا. وهذه ال macédoine حبيباتي، المايونيز انا اللي طلعته ما شريتش من برا، على بالكم. شوفي ساعات تفكري pourtant الحوايج اللي شريت ونسيت يعني حويجات حبيباتي. وشوفوا لي la recette تاع ال macédoine، درت المايونيز وطلعته والساعة وليت le temps هذاك اللي قاعد يشرشم الروز، طلعت انا المايونيز وشرشمت لها، وتعرفوا تشرشموا لها السناريه، انا نفور ما نشرشمش، sauf الجلبانه شرشمتها، على بالكم الجلبانه تجي شوية قاسية، شرشمتها بالملح وكو تعرفوا بالملح وصاي. والاخرى تطيب على الفوار والاخرى تشرشم حبيباتي. ودرت وشو ما حطيت، بالك كنت هبهت وما كنتش عندي سميولي، ما كنتش عندي هذيك ال maïs، انا حطيتها سما اللي شريت هذيك la boîte، حطيتها في هذاك الزيتون اللي شاركته معاكم. وجربوه حبيباتي، صدقوني بنتو بنا هذاك الزيتون royal هذاك cassé، صدقوني يهبل يهبل. جربوه حبيباتي، و la vidéo اني درتها بالتفصيل الممل، وصدقوني يجيكم عسل عسل. قولي لي تروحي تشريه بقداه ويعطيك يعني حويجه قليله، ديري خير حبيبتي. وهنا يعني قاعدة نعتلكم مي بنتي، هنا قاعدة تنعتلكم، قالت لكم هاي دارت ال macédoine حطتها في ال porte-manger. انا صحفت. شوفوا حبيباتي، بات تنظمي روحك، كل ما ديري حاجة اشري les porte-manger تاع النيله، واللي عنده يشري تاع الزجاج. انا عندي تاع الزجاج وش هو ماهمش pratiques عراض، والفريجيدير لازمو حاجة ضيقه، ما لقيتش الضيقين تاع الزجاج هادو يجيو شوية عاليين. eh ben حنا راني قاعدين نديرو بالبلاستيك وربي يعفو علينا ان شاء الله. انايا هاني قاعدة نحطوه في ال macédoine في ال bol، ومن بعد راكو تعرفوا الطريقة هذه، تحطيها في ال bol، تتكي عليها شوية بالمغرف، ومن بعد تولي تتكي عليها باه كي تحطيها في صحن التقديم ما تنزلش. كي تحطيها في صحن التقديم سما ما تنزلش ولا تتفت، يعني هكا تولي تتفتفت. على بالكم الروز كي يكون هذيك النوعية اللي ما تلاصقش يتفتفت. شوفوا لي جات بسم الله ما شاء الله، تزيين متواضع. يعني شوفوا هذه ال macédoine كاينين طرق بزاف بزاف، كاينه حتى بالكريمه الجبن هذيك. بصح نتيا ولا ما نكذبش عليك، ديري طاولة الافطار لازم تكون حويجات خفيفين. عبالك الجبن بزاف بزاف تقال على l'estomac، eh ben نحطوه غير في الماكلات وهذوك لو كان نفضلوا، ولا les pizzas ولا les tacos ولا هذوك les mini hamburgers ولا. بصح هكا في السلايط العبد يدير روحو، sauf la salade César هذيك بربي ان شاء الله نشاركها مع حبيباتي. ديريها التزيين يعني بسيط ويجي يعني ما شاء الله، وهاكو تشوفوا كل شيء على عينيكم. واللي ما يعني تخصها حاجة ولا هكا تحب تعرف recette تاع منا تاع la vidéo ولا تقول لي، وما تنسونيش حبيباتي بهذاك ال j'aime فضلا وليس امرا، ولل commentaire يعني مليح كيما نتوما حبيباتي. انا ما نكذبش عليكم كي نقرا les commentaires تاعكم والله هي وحده تشوفي يعني تهضر لي في واحد الهداير يعني يهبلوا يهبلوا. شوفي انا حنينه هكا، بصح هكا كي نزيد هكا كي نقرا les commentaires تاعها نقولكم صدقوني حتى نقول شوفي ما تعرفنيش وتحبني. وانا ما نكذبش عليك، انا انسانه طيبة، ما نحبش الشر للعباد، ما نتمنى لهم الشر، ندعي العباد قبل ولادي، ما نكذبش عليكم. قلت شوفي حبي يعني هكا وديري الخير، ربي يحببك يحبب فيك ناس ما يعرفوكش خلاص، وهذه الحمد والشكر عليها. شوفوا لي بتزيين بسيط جدا جدا وجات تحفة حبيباتي، وزاد خرج عليها الصحن يعني بسم الله ما شاء الله حبيباتي. ودايما نشكركم على التعليقات الطيبة، ربي يجازيكم، وربي إن شاء الله في العواشر هادو يعطيكم ما يغنيكم، يعطيكم سعادة الدارين، سعادة الدنيا والآخرة حبيباتي. واغتنموا الفرصة في رمضان هذا، يعني هكا نبذلوا جهد في الطعام، وهذا بكل نأجروا عليه حبيباتي. وهنايا جاتكم الوصفة تاع البوراك القسنطيني. ما نكذبش عليكم، انا البوراك اللي يدير عنابي اللي يدير كل، شوفوا احنا الجزائر هي بلد واحد، وش اللي يفرقنا؟ التقاليد. ما نكذبش عليكم، انا ملي نط ملي كبرت وانا نعرف باللي البوراك هذا يديروا فيه والدينا، مع ان امي ربي يرحمها سما كانت هكا كبيرة شوية في السن، ربي يجعلها في الجنة، ربي يرحم موتاكم حبيباتي. دير البوراك هذا يعني من الجدود، ما نكذبش عليكم، هذه تاع بوراك عنابي وبوراك، حنا كلنا اخوه، كلنا اخوه حبيباتي، ونغيروا على بعضانا، وما كانش واحد اللي ما يغيرش على منطقته. وما نكذبش عليك، يعني كل هذا وشوا طريقته في البوراك. هنايا شوفوا البطاطا، انا ما نكذبش عليكم كنت ما نعرفوش، علمهولي الراجل تاعي ربي يحفظه وربي يشفيه، علمهولي، عدت نديرو ويجي يهبل يهبل. شوفوا بطاطا مشرشمه، البصله، انا هنا كنت نحط له بصله خضراء مقطعه، تحطي quantité مليحة، ودركا نزيد نقطع هذيك البصله اللي تجي مكعبره، نقطعها ونقليها مع ال viande hachée. هذا بصح درتو ب dinde hachée خواتاتي، هذاك صدر الدجاج je pense مرحي، ودرت فيه الدبشه، حطوا فيه قطيطه تاع الدبشه، قطع فيه الزيتون هذاك dénoyauté تقطعيه، وتقطعي تاني باه ما ننساش الكاشير. شوفوا كان الزوج تاعي ربي يحفظه كان يحط له تاني طوماط، كان يخلط له بزاف، شوفي يجي يهبل يهبل. تقدري ديريه حتى بالمرقاز، تقدري ديريه بالكبده تاع الدجاج، شوفوا يجي يهبل، يجي تاني المخ تاع الكبش تاني يجي ما شاء الله. ويعني الطرق شوفوا تتبدل، وشو احنا الطريقة اللي نصيبوها اللي نلقاوها بنينه نديروها. قلت لكم نديرو هكا، ومن بعد نحط له مغرفه، هاي قاعدة نشاركو فيها معاكم، نحطو له مغرفه هريسه، اللي يحب الهريسه تولي تنقصي هذيك من ال quantité هذيك، ديري غير اللي تاكلي، غير سما اللي تكفي الافراد العائلة. واش تحطي فيها حبيبتي؟ تحطي فيها مغرفه هريسه، لكن يحبوا الهريسه، والهريسه اصلا تمد مذاق يهبل يهبل. وتزيدي تحطي راس الحانوت مغرفه باه يزيد له بنه على بنه، وتحطي الملح، تزيدي شوية ملح بس، ما كل هذا، واللي كاين اللي يحب الملح زايد كاين اللي لا لا، ونقصوا شوية الملح باه ما يتحافظوا على صحتكم حبيباتي. وقلت لكم ومن بعد تولي تخلطي وتحطي العظمة. علاه العظمة؟ باه تخففهولك شوية، باه ما تجيش البطاطا هذيك جامدة. تحبي تحطي الجبن في هاد la farce بعدا، انا ما نحطش في la farce، كنت بكري نحط في la farce، بصح دركا عدت نحط في الخطفة. كاينين بعض الاخوات يقولوا لها الديول. نحط هذيك البيضة قلت لكم باه نخففوا، يعني اللي ما يفهمش واش معناتها عظمه، حنا في الشرق نقولوا العظام وفي مناطق اخرى يقولوا البيض. اي باه نفهم خواتاتي كامل. باه حطي عظمه بيضة عفوا، كي تحطي بيضة تعطيك واحد الخفافه، و même هذيك la farce تجرى معاك شوية، ما تكونش جامدة بزاف، متماسكة كما نقولوها. هذه هي، وتجي عسل عسل حبيباتي، وشهيتكم في الجنة. وانتم تاني حبيباتي اللي ما فهمتنيش ولا يعني كل شيء قلت لكم الطريقة، اللي يتفرج la vidéo من A à Z صدقوني يفهم ويديروا بطريقتي ويشكرني، ونكون عند حسن ظنكم. جربوه وقولوا لي خواتاتي وادعيوا لي بدعاوي الخير حبيباتي، واللي تدعي لي ولها بالمثل. قولوا لي حبيباتي بديتو تكسيو؟ كاينين اللي بداو يكسيو كيما حنايا هنا السيكوار المول قاعدين يحلوه في الليل. قال لك صدقوني، قال لك لوحي العظمة ما تكسرش من الغاشي. قال لك الغاشي شوفوا حبيباتي عفوا، هذاك الفخوماج اللي قاعدة تنعت لكم فيها، وهذاك اللي شريناه تاع اللي يجي هكا شيدار ولا هاي هو هكا، ها هو شوفوا طعمه يهبل يهبل. ما تكثريش الملح بزاف parce que كلشي ما فيهم الملح، كيما الفرماج مالح، الزيتون مالح حبيباتي. واصلا هذيك ال viande hachée ولا dinde hachée هذيك ثاني اي مالحة، اصلا انا كي نقليها نحط لها الملح راس الحانوت ولا الملح فلفل الكحل، وتجي بسم الله ما شاء الله. نعود نتجنب خواتاتي على فلفل الكحل، اصلا فلفل الكحل ماشي مليح بزاف l'estomac والكرشك وعلى بالكم. نتعمدو نديرو هاد حنا باه نتجنبوه نديرو راس الحانوت. وهاكو تشوفوا بنتي حبيبتي هاي قاعدة دير دير لكم في البوراك. شوفوا بسم الله ما شاء الله. هذه هي، شوفوا واش هو البوراك العنابي. ديري حفره في هاد البطاطا، تسمى ديري منه من بطاطا، وفي الوسط خلي العظمة باه ما تسيحش منه، من ديري شوية غامقه هكا في الوسط باه كي تحطي العظمة وتقفلي وتلوحي c'est bon. انا ما نحبهاش بالعظمة، علاها تسيح لي، parce que لو كانت لازم تقلى مليح باه تطيب هذيك البيضة، كي ما تقليهاش مليح تولي تسيح. ويعني كاينين اللي يحبوا البيض كيعود سايح وهذاك كل هذا ولا طريقته. لكن حبيتي ديريها بالعظمة ديري لها برك حفيره هكا في الوسط وقليها، تجي بسم الله ما شاء الله. ودرنا هادو تاني اصابع هكا تاع البوراك يجي هكا بالطول، شوفوا يجي يهبل يهبل. جربوا الوصفة حبيباتي وشهيتكم في الجنة. بربي ان شاء الله. قلت لكم انا دايما نقولها لكم ونعاودها لكم، وصفات من القلب حبيباتي. ودايما كي نقولوا الفطار نقولوا معاه الكسرة رخصيص. شوفوا تهبل تهبل. شوفوا الطاجين تاعي، عم بالكم هذا الطاجين قدا عنده، صدقوني لو كان نقول لكم ما تمنونيش، عم بالك عنده الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك، عنده 11 سنة، عنده 11 سنة. وهذا الطاجين عندي صدقوني ما قدرتش نفارقه، والله ما قدرت نفارقه حبيباتي. وهنا جبتكم شوفوا هنايا هذا الفيديو والله ما تراطيوه parce que مليح، شوفوا فيه الوصفات يهبلوا يهبلوا. وهذا او الروز، شفتو كيما شرشمت ال macédoine، انا يدي شوية كبيرة شرشمت quantité، eh ben كي شفت quantité كبيرة وليت درت لي راح نديرهم les croquettes تاع الروز. شوفوا يجيو يهبلوا يهبلوا. اللي عندها الدجاج تحط فيها، هذاك الصدر تاع الدجاج، اللي عندها الدجاج تحط فيها، تزيدها بنه على بنه. على بالكم الروز كي يجي وحده يجي صامت، بصح انايا هنايا زدت له هذاك كي قليت هذاك كيما نقولوا هذيك الحشوه هذيك تاع تاع البوراك. كي قليت هذاك ال viande، هذاك ال dinde hachée، رميته فيه وحطيت له شوية زيتون، هزيت كلشي من تاع البوراك. صدقوني جاو يهبلوا يهبلوا. ومن بعد وليت درتهم كي قاعدة ندير farcir فيهم هكا، وليت حليتهم وحطيت فيهم الجبن. كي تاكليها تلقاي في وسطها الجبن. شوفوا جات بسم الله ما شاء الله، ما تحلوا، ما يعني ما صار لهم حتى حاجه. انا خفت يتحلوا لي، pourtant ما قليتهمش في ال friteuse، قليتهم في المقله. شوفوا جاو يهبلوا يهبلوا، ما تحلوا ما والو. هذه هي الطريقة اللي ديروها. شوفوا تحطوهم في الفارينه. انا يعني علاه نهضر هكا معاكم بزاف؟ باه نفهم خواتاتي برك، كاينين لي صغارات وكي غير هكا تزوجوا وهكا، على هادي نهضر هكا نقول باه نفهمهم. وسامحوني الا كان يعني قلقتكم. قلت لكم شوفوا نحطو في الفارينه، من الفارينه نحطو في البيض، من البيض نوليو نحطو في la chapelure. انا la chapelure هادي رحيتها قبل رمضان، حمصت الخبز، ماشي حمصتو بزاف، دكيتو شوية في ال four حتى يبسلي وعطالو شوية تحميره، هاكو تشوفوا فيه. ومن بعد نداويه براس الحانوت. الا كان تحبوا ندير لكم la vidéo كيف ندير la chapelure تاعي. شوفوا صدقوني تجي تهبل تهبل. كنت خويا يعني عروسة خويا دائما تبعت الزوج تاعها تقول له روح جيب لي la chapelure. شوفوا ملي كنا هكا سما نمدلها وهذاك، والله العظيم غير عجبتها وعاد دايما تقول لي ابعتي لي. تشوفوا تجي تهبل تهبل وتمد مذاق كي تغلفي بها هكا من برا، هي اصلا تولي في الطعم بنينه. تقدري حتى تحطي لها الثوم تاني غبره، الثوم تاني غبرة تقدري تحطي لها. شوفوا تجيكم تهبل تهبل حبيباتي. قولوا لي من قبيل وانتي تهبلي تهبل تهبل، الفيديو برعاية تهبل والله العظيم عسل. لو كان ما جاتش يعني مليحة وهذاك يعني الماكلة طيبة وهذاك، صدقوني ما نهضر لكم. قلت لكم جاو لي هادو les croquettes متماسكين يعني بسم الله ما شاء الله. شوفوا ما يحشموا العبد ما والو. شوفوا يجيك ضيف ولا هكا تحبي ديريهم، صدقوني ديريهم براسك مرفوع. ها هم شوفوا زيمه حطيناهم في la chapelure، مرغدتهم بنتي، هاي قاعدة تنعتلكم بيديها، ربي يحفظها ان شاء الله. وهذه الوصفة تاع الطريقة عفوا تاع شباح الصفراء. روحوا la vidéo تاع شباح الصفراء حبيباتي، درت بكمية قليله، شريت يعني quantité، صدقوني يعني نكون صريحه معكم، شريت ب50,000 لوز، وروحوا شوفوا الكمية اللي دارت لي. والجوز شريت ب50,000 درت به الجوزي، روحوا شوفوا يعني بالكمية قليله دارت لي بسم الله ما شاء الله. شوفوا الوصفة تاع الشباح الصفراء نعطيها لكم على السريع. تحكمي حبه بصله تقطعيها على زوج، ومن بعد تولي تحطي مغرفه تاع الزبدة، ومن بعد تولي تحطي مغرفه تاع الزبدة، ومن بعد تحطي شوية ملح شوية فلفل الكحل، ومن بعد تولي هي الزبدة هاي، ومن بعد تقلي مليح وتحطي طرف اللحم، تقلي مليح. كي تشوفي هذاك اللحم تقلى مليح تولي تحطي 2 كيلات ماء، 2 كيلات ماء هاني حطيتهم انايا. تكيلي هاني كيما هذه كيما طاب لي اللحم صفات. شوفوا زي ما طلقت العصاره تاع اللحم هذاك ومع العود تاع القرفه وهذاك، حطيت 2 كيلات تاع الماء وكيله سكر وخليها تعقد لك وشهيه طيبه. ومن بعد رمي فيها الشباح، الشباح خليها حتى 5 دقائق ولا تغلى لك. ولا كانت الشباح مليحة صدقوني انا تاهي حطيتها 10 دقائق جات بسم الله ما شاء الله. روحوا تفرجوا la vidéo وهزوا الوصفة وبربي ان شاء الله ديروها وتجيكم تهبل تهبل، وما تشريهاش ب 370 الف حبيبتي، وديريها ب 50 الف ولا البيض معاها، صدقوني ما تسقامش خلاص وتجيكم بسم الله ما شاء الله. شوفوا لي التحفة، هذاك طاجين الشوا اللي درتو، البطاطا المقليه، انا les frites. شوفوا 30 يوم كي الجاري، 30 يوم وحنا نديرو فيه. شوفوا لي الشباح هذيك جات عسل عسل حبيبتي. حبيبتي. صدقوني حبيباتي غير تروحوا la vidéo تشوفوا الوصفة تاع الشباح، ديروها تعتمدوها، ديروها في النصاف. اشري ب50,000 لوز وب50,000 جوز، وديري لوز وجوزي وديريه وشري، يعني تحبي عين ولا لا لا. وصحة رمضانكم.